guys، كيفكم؟ مو صباح الخير، فايقة من زمان بس مطرت اليوم، كان الجو جدا جميل، حسيت الأردن اجت لعنا. فاستنوا أورجيكم كيف المطر. شوف شوفوا المطر. لا لا عم تمطر، فكرتها وقفت والله. شوفوا المطر قد إيه حلو قوي. فقررنا فجأة، خطر على بالنا انه نطلع على ابو ظبي. اللي ما بيعرف ابو ظبي بعيدة عننا تقريبا حدود ساعتين بالسيارة، بس يعني خلص بدنا نطلع، يعني بدنا نطلع. ف طالعين على ابو ظبي. عملت make up سريع خفيف لطيف، شعري نكش ما بعرف ليش كان حلو. لبست هاد شفته قبل بمرة بس ضفت له هاي الاشياء ال cute. فعم بستناهم يخلصوا حتى نطلع. شوفوا المطر. انا ما لما صورت لكم وحياة الله ما كنت بعرف انه لسه عم تمطر، فكرتها وقفت. شوفوا ما احلى ال view. المهم يلا ننطلق، جوعانة كتير بس انا بقول بس نوصل بناكل او بنجيب شي على الطريق بعدين ننطلق. Guys نزلنا ولساتها عم تمطر، الاجواء كتير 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 حلوة. فبدنا ننطلق هلا طريق ساعتين، ويعني شوفوا الصراحة بدنا نفتح السقف. ما في سقف بالسيارة. بدي افتح الابواب. بدها تفتح الابواب، بدها تفتح الشبابيك بس. الحلو انه يعني هاي صراحة طلعة ما كانت، يعني ما كانت بالحسبان، يعني فينا نقول، لانه ما كنا مقررين. يعني فقت الصبح هيك لقيت الجو حلو، قلت لها ماما بتروحي على ابو ظبي؟ قالت لي okay بروح. قلت لها لين تروحي على ابو ظبي؟ قالت لي okay بروح. فحملنا حالنا وطلعنا. ف yes هيك الحياة سهلة، قرروا امتى تروحوا واطلعوا بس easy. Hi guys من ابو ظبي. تخيلوا سقنا، مو سقنا، سقت. بدي احملكم جميلة اني سقت ساعتين. دي جي كنت اليوم. دي جي مين والناس مين؟ كانت قاعدة ورا طول الطريق ومبسوطة بشعرات ال curly. اول شيء بدي اورجيكم قديش طلع حلو. wavy اول شيء هدول. شعراتها كثير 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 عاجبني. لفي لفي اعطينا لفه هيك سريعة، مع انه عامله shower وطالعه، بس انه طالعين كثير كثير حلوين. المهم حاسه حالي مسافرة. هون مامي، hi ماما. Hi. ماما مرافقتي بكل السفر، هي بتكون عم تشجعني go لانا go، go لانا go، سواقتك حلوة go. عم تشجعني وانا قلبي مقطوع لانه كانت كابسه مطر. حط لكم لقطات ماما صورتها بدبي، كانت كابسه مطر. نحن فتنا على ابو ظبي راح كل شيء. فالاجواء هون جدا روعه، حاسه حالي مسافرة برا الدولة وحياه الله. فجينا على مول بدنا نشتري زينة رمضان. بحب اقول لكم نحن جينا على ابو ظبي مشان نشتري زينة رمضان. شوفوا قديش نحن ف هون عايشين اجواء الفالنتاين. المول كتير حلو، ريحته كتير حلوة، وفي العاب، بدي اطلع العب بالالعاب بس ما خلص وبس. يلا ندور على مكان لزينة رمضان. Okay guys، بعد ما رجعنا من الاردن المنسف ما عم يطلع من راسنا، فقررنا ناكل منسف بابو ظبي. وراكم وراكم المنسف، وانا كثير بحب المنسف، انا انسانه عن جد عاشقه للمنسف، ف متحمسة كثير اكل. Okay guys، بدنا نورجيكم لعبتنا انا ومصطفى الجديدة. هذا لما اياد اشتريناه، ففي حركة بعمل له اياها مشان يصير حماس اكثر لانه هو الطفولي هذا. ايوه يلعن شكلك، يلعن شكلك، يلعن شكلك. شدك السمر لسه كسر عصعصه. بس كثير حلو، بالله عليك ورجيهم كيف تعمل drifting عن جد. صح بطل ظهري يوجعه، شايفين؟ اخذ الشنطة ورايح. يلا مصطفى. طب والله حركات. Okay مصطفى شو هذا؟ حياة ستك مصطفى. البيت لا بيروح بيروح. لا عن جد سوي لنا حركة حلوة. والله كانت حلوة يا زلمة، صرك ساعة عم تمشي زابط. شبك هلا بطلت تورجيهم مهاراتك؟ يلا عن جد ورجيهم كيف كنت عم تفحط قبل شوي. والله عن جد خبرة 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 خبرة. بعد عن الشناتي. شفت هون.